لحظة لحظة. احمد احمد، هذا علاوي على التليفون يريد يحكي وياك. شو هذا ما له صوت؟ احمد، احمد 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 احمد، الو الو الو، علاوي، هذا احمد بالمانيا مذبوح وكله دم وسكينة ومذبوح وشانقينه وما اعرف شنو. الو علاوي، تسمعني؟ تسمعني؟ تعال الحق علي بسرعة، صيح القطة، شوف شلون. علاوي، احمد احمد، علاوي الحق لي، احمد احمد، علاوي الحق لي. احمد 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 احمد، شو تسوي بروحك؟ شو سويت بيه؟ سويت بيه؟ انا ما لي شغله، والله العظيم المشتركين طلبوا هيجي، انا ما لي شغله، المشتركين هم طلبوا هيجي. شو سويت بيه؟ شكرا على مشاهدة الفيديو. اذا عجبكم الفيديو اضغط subscribe واشترك بالقناة حتى تشوفون باقي الفيديوهات. اذا حتى عجبكم يشوفون الفيديو باقي الفيديو. بلوني العيون تون الروح واشتاقت يردون دمع. لا شنو؟ غيرها؟ حتى يشوفون باقي الفيديوهات، او هذا من ضمن الفيديو. صار لي ساعة يشرح لكم.